لگائے کیوں بیٹھے ہو دل اس جہاں سے، رکھو الفت تم بھی سیلِ جنا سے، ہے چاہت مروں پھر سے 10 مرتبہ میں، یہ ایک بار سر کو کٹا کر جو دیکھا، لگائے کیوں بیٹھے ہو دل اس جہاں سے، رکھو الفت تم بھی سیلِ جنا سے۔ یہ سنا ہے کہ بہت غور اندھیری ہوگی، ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واتبعوا ما تتلون الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر ما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا